مي دونك توا اللي قاعدين لي كالك نتاعنا واللي راندر باس. هما ريت كي يبدا هذاك هكاك معناها هما اللي اكتيفي وهذايا ديزاكتيفي الماستر لاير اون فا لاكتيفي حتى هو خاطر حسنا بيه من بعد. دونك وتوا شنو نعملوا؟ يفو با اوبليي انه جينا في الريندرينغ اي اون اكتيفي السيستم تاع لي باس نتاعنا. خاطر سينو اذا ما تعملوش الحكايه دي وتقولوا سيف مش باش يظهرونا معناها تو كي نمشي تو في الروندو نتاعي هو ديجا محطوط في مايا سوفت وير يجي نحطوه مانتر ديجا بور كومونسي. ونمشيو في الريندر سيتنج هنايا. اسوريفو اللي عندكم هذايا اكتيفي ومحطوطه في الريجلاج هذايا. و ميم طون في الكواليتي يفو ساسوري في الفريم بافر اللي عندنا ار جي بي ا خاطر محطوطه ار جي بي ا فلوت 4x32 هذايا. يفو ساسوري اللي محطوطه هذايا كيكا يفو ساسوري الجاما يكون مش 2.2. اوكي نجيو في هنا نقولوا له كرييت فيزيكال سان. اوكي اوتوماتيكمون هو اجا ساعه نسيليكسيونيو السان تاعنا ونكبروه ليكون تاعنا. دونك نسيليكسيونيو بالاوتلاينر ونعملوا سكيل فوالا وندوروه شويه هكا بشكل لومبر تبدا ظاهره هكا هكا فوالا. و il faut régler تو الجاما au plus vite. باهي دونك شنو باش نعمل؟ باش نمشي في الهايبر شيد. دونك باش نمشي في الويندو rendering editor هايبر شيد هذايا فوالا. دونك ونمشيو في السيكسيون تاع الكاميرا هنايا ونعملو بوطون لوساني تاع السوري ونجيبو الكاميرا هنايا. ولا استنى دقيقة برك يجي نفسخو هذايا معنا من الافيشاج منا فوالا. نجي فوق الكاميرا هنا بوطون دروا ونقول له جراف نتورك. دونك يخرج لي هنايا الكاميرا والجراف نتورك بتاعها وباش نسيليكسيوني ال 100 اكسبوجر سيمبل. هو محطوط ريت الجاما نسيليكسيوني هنايا ريت محطوط الجاما 2.2 ردوه 1. اوكي سي امبورطون. ونجيو في نرجعو الروندو نتاعنا في الاوبسيون ريندر سيتنج كيما قلت لكم في السوري اللي عندكم هذايا هكا اكتيف معناها هكا ريجلي. و شنو اخر اوبسيون سي بون. باهي اجا نجربو راوندو. وزاد هذايا ديزاكتيفيوها اوف خاطر سينو يولي دوبل جاما دونك تجي بالحة برشا ليماج. و ويجا نعملو روندو تيست راه باغ نجي نرندرو السين تاع الباك جراوند. ديجا احنا بار ديفو محطوطين في اللاير باك جراوند يجي نرندرو السين هذايا دير حتى راوها هنا موجود هكا لاير باك جراوند. اوكي دونك اسيريفو تنساوش تحطوا هذايا اوف اذا لقيتوها هكا تشعل اوف ولانسيو روندو. باهي جي روندو اما جينا من الفيو الغالطه. ديجا يبقى فالوار هنايا نجيو في ال في الريجلاج تاع روندو. نجيو هنا يحطوا ولا اسيريفو لازم تحطوا كاميرا مش بيرسبكتيف لازم تكون كاميرا ودوما زاكتيفي. ونجيو هنايا في الاي بي ار اي بي ار ونحطوا كاميرا هنايا زادا هاكا دونك سي بون وليت عندنا لا بون فيو. اوكي ونلانسيو روندو. من لوريتو روندو يبدا غامق شويه اما من بعد يتريقل بالجاما بعد ما يكمل. دونك فو اتوندر روندو يكمل. باهي دونك هاكا كمل الروندو دونك اون فا دير سي بون هاكا ريت. وهنا راهو في الظل نتاع البارابول نتاع الرادار وبورتون الرادار مش قاعد يترا دونك سي بون. باهي و بون خاطر احنا مسيليكسيونين توا الباك جراوند ما نجمو نعملو نقولوا له يرندر لنا اللاير وقت نحبوا نتيستيو وكل شيء. نجمو نسيليكسيونيو توا اللاير نتاع لي زوبجي اللي يتحركوا لا ميم شوز ناسيو روندو. Et en même temps la même chose. Il faut attendre rendu يكمل اوكي بون. باهي دونك السين جات بون لازم نقوي شويه في
جو سيبوز في القوة متاع الشمس. دونك كيفاش نعملو باش سيليكسيونيوه؟ نجمو نرجعو وين الهايبر شيد نتاعنا. مادام عندنا الكاميرا سيليكسيونيو ونسيليكسيونيو هذايا الفيزيكال سكاي، ونمشيو في الاتريبيو هنايا في الملتيبلاي نجمو تراه يجي نردوه دو. وزاد هذول الديريكسيون تاع الشمس هذول كانها ريفوار. اي سنة دقيقة باك سي امبورتون. وهنايا في الكالك نتاعنا بون سنة يجي نرجعوه هذايا. اه نسيت حاجة انا سنة. ريت ردوا بالكم معناها تنجموا تنسيو فاسيلمون حاجات راه. رجعوا وقت اللي عملنا لي كالك نتاعنا ما حطيناش الشمس مع لي كالك. معناها آم، نرجعوا للزاتريبيو بلوتو هنا تشانل. نسيلكسيوني باغ اكزومبل هذا الموفينغ اوبجيكت هنا ريتو توا اللي نجي ل نسيلكسيونيو في الاوتلاينر نتاعنا. استنى دقيقة برك نمشي. اوكي. دونك سيلكسيوني الموفينغ اوبجيكت. نسيلكسيوني توا الشمس سان دايركشن. بوتون دروا ونقول له اد سيلكتد اوبجيكت. اوكي. اخذ تو كيفاش توا مريتو كيفاش توا هذا هكاك تو باش نعملو روندو مرة أخرى. اي فوالا. دونك توا لا ضوي نورمال. قبيلك كانت ما خاطر ما زدناش الشمس. خاطر فو با اوبلي باش تزيدوا ليكليراج نتاعكم في اللاير سي امبورطون على الاخر. دونك حتى هذايا جو بونس اللي لازمها ترى نشوف اللي عندها سي بون اوكي. نعرفوها اللي موجوده خاطر موجوده هنايا. قبيلك في اللاير نتاع الموفينغ اوبجكت ما كانتش عندنا موجود ساين دايركشن. دونك زدناها الباك جراوند ما زدناهاش للموفينغ اوبجكت. اوكي. تساوش لي في الموفينغ اوبجكت القاع ما تترندرش اما في الجلوبال جوست اللي لا لحكايه الجلوبال illumination. اوكي. داير تو كان نرجع الباك جراوند نتاعي هنا ماذا بيا كان نزيد الهليكوبتر ونردها ما تترندرش خاطر حاجتي بالظل نتاع الهليكوبتر يظهر على القاع. دونك سكو جو في فير il faut pas oublier الحكايه هذيا. معناها في الباك جراوند on va ajouter les objets اللي يتحركوا مش نحطوهم ما يترندروش في الكاميرا جوست باش يعملوا دي زومبر ويعملوا دي ريفليكسيون على لي زوبجي اللي ما يتحركوش. دونك نعاود بون هايبر شيد نجم يقعد ثلاثة والاوتلاينر هذا على الفوق ونسيليكسيوني هنايا الهليكوبتر تاعي الكل هكاكا هكا ومعاها لي سولدا هب هب. و وفي الرادار سي بون. دونك سي جوست نتلهي بالهليكوبتر معناها الرادار ديجا البارابول موجوده هنايا وماهيش تترندر قاعده في الفيد كاميرا. دونك جوست لازم نزيدو الهليكوبتر واللي سولدا ونجيو هنايا في الباك جراوند بوتون دروا اد سيلكتد اوبجكت ومادامهم سيليكسيوني خليهم سيليكسيوني. نزل على البار ديسباس ويندو جنرال اديتور اتريبيوت سبريد شيت ونجيو في البرايمري فيزيبيليتي نكليكي على هدايا ونعمل بوتون دروا. استنى دقيقة بالك نحلوها بلان ايكران بلوتو هنايا بلوتو على واحد منهم بوتون دروا فوالا ونعملو اوف غاديكا وانتري. دونك الكلهم ما عادش يترندروا الهليكوبتر معناها تبدا في الباك جراوند تظهر كان في الجلوبال illumination تعمل دي زومبر تعمل دي ريفلي وتعمل الافكت الجلوبال illumination وكاو اما ما تراش في الكاميرا. اوكي. دونك اجا نعملوا روندو تيست تاع اللاير باك جراوند. دونك نعاودو نرجعوا هنايا باهي جوست تيتر دو باش نوريكم معناها شنو اللي ريغلاج بور لانسون هما دي ريغلاج بار ديفو اللي محطوطين راهو ما بدلت فيهم شيء. نجمو بلوتو نحب نردها هذايا باش نعملها تقعد اقل وقت. بون هذايا نجمو نخليوها 20 اوكي. سينون سي بون هاكا مازالوا لي باس مازال ما عملنا فيهم حتى شيء. هذايا هذوما ظهروا خاطر عملنا كريغلاج هذايا اونكور اون فوا معناها جينا هنا وناكتيفي هذوما قلنا له سي باش تظهر الروبريك نتاع لي باس. باهي اوكي فوالا تنساوش زادا يفو
ديزاكتيفي هذايا. اوكي باهي اجا ناسيون روندو، قلنا احنا سيليكسيونينا تو الباك جراوند، نحبوا نشوفوا كان الهليكوبتر مش ترى في الكاميرا، اما باش يظهر اللومبر نتاعها ترى، نعملوا روندو ونشوفوا شو يعطي. باهي دونك هاكا راهو في اللومبر نتاع الهليكوبتر ظهر، دونك سي بون. باهي و جو سوبوز تو كنت تتحرك الهليكوبتر تو نراو الريفلي نتاعها ان بو على لي زوبجي هذوما خاطر فيهم ريفليكسيون، واحد على هذايا حاسيلو. دونك سي بون. باهي دونك توا il va falloir ajouter les passes نتاعنا معناها les différents passes. اوكي خاطر il faut bien avancer. باهي دونك نجيو نعملو بلوس ساعة نجي نبداو le plus compliqué اللي هو moving object، خاطر الهليكوبتر هي اللي باش تاخذ اكثر لي كالك. باهي لي باس وشنو. دونك سيليكسيونيو اللاير نتاعنا ونعملو، دونك تسيليكسيوني هوني اللاير كيما قلنا يظهر هوني او ميم طون، وتنجم تبدلو من هنا زادا. اوكي دونك نعملو بلوس اي اون فا بروندر احنا شنو حاجنا تو. باهي دونك باش نبداو باش نبداو باللي ديفيوز، باش ناخدو ديفيوز ماتيريال كولر. اوكي حاجنا بالانديريكت هذايا. اوكي والانكانديسونس تاع تو سكي ماتيريو يلمع يشعل وشنو كيما تو سكي لوميير معناها. باغ في الهليكوبتر نتاعي انا ولا في هذوما ريتهم حاطين دي ماتير سيلف illumination دونك سي بون. هذوما في الانكونديسونس. اوكي و ترى نهبطوا لوتا ريفلكتد ماتيريال كولر. وي وريفراكسيون خاطر لا استنى احنا قلنا نخدموا في الموفينج اوبجكت، دونك عندنا الهليكوبتر وفيها شباك، دونك ريفراكسيون حاجتي بها. مش نو مانيش نعملوا في الكالك هذايا تو راهو. اوكي نعملوا في اللاير هذايا، نعملوا في اللاير تاع الموفينج اوبجكت اللي هو فيه الهليكوبتر. باهي أه شنو اخر الشادو. فوالا المات حاشي بالمات بيان سور هذايا. انا المات اللي هو باش يكون الالفا تاع الهليكوبتر نتاعي. اي وات ايلس سبيكولر سبيكولر وين هذا سبيكولر without shadow. فوالا و l'indirect c'est bon اوكي. وهنا نقولوا له البريفيكس باش يكون اللاير ولا نحطوا اي هذا لاير موف اوبجكت، ولا كم هذه نتاع الهليكوبتر نجموا نقولوا لاير. بون نعملوا هكا لاير تشابر. فوالا ونقولوا له كرييت او كريت. دونك زادهم وكم زاد عندنا السولدا، احنا نحب زعما سولدا وحده. دونك الهليكوبتر هكا عملنا لها برشا دي باس، اما السولدا باش نطفيوه. دونك باش نعمل هنايا ديجا لاير باش نقعدو في الكونتينيتي، دونك لاير سولدر. اوكي وجوست حاجتي بال بيوتي باس هكا هو. فوالا اون سول باس هكا هو. والمات نتاعو الالفا نتاعو وير از ات فوالا. اوكي ونقولوا له كرييت هكا الزوز. اوكي دونك نحطوهم الكل توا هنايا. فوالا ونجيو توا نختاروا باغ تشابر هكا ونسيليكسيونيو تو سكي كونسيرن لي تشابر نتاعي ونقولوا له اهبط عادي. فوالا من بعد نعملوا رادار طفيني ميرد. بيت نرجعوا له رادار السولدر كيف دونك نكليكيو هنايا نجيو هذايا ونقولوا له فوالا. دونك نرجعوا لهنايا مرة أخرى encore une fois بلوس حتى رادار باش نعمل له حاجة بازيك على الآخر. دونك بيوتي ومات هكا. بيوتي هي كيما تقولي فيها اللي كالك حاضرين معناها اللي راهو فيه هنايا ريتو هذايا هو البيوتي. فهمت. دونك دونك بيوتي ونزيدوه مات. وين المات. اوكي
دونك نقولوا له هنايا layer radar ونقولوا له create فوالا و close ونجيبوه هنايا ومن بعد صار شيء سي بون. دونك نكليكيو على باس رادار ونعملو هكا اوكي نثبتوا انه كل شيء سافا او كسولدر في سولدر ورادار في رادار. اه سلوبري باهي استنى نحيهم فوالا هذوما فوالا وناخدو فسخت معاه اوف فسخت معاه الباس كله باهي. دونك نعاود نرجع هنايا بوتون دروا بلوتو هنايا دونك نسيليكسيونيو هذايا ونقولو contribution واي حاجة فوالا كليكيو هكا فوالا وهذا يردوها باس رادار فوالا. دونك هاكا اون برينسيپ تو باش نعاودو نلقاو هنايا فوالا سي بون ونزيدوها لي دو باس نتاعها اوكي. قبيلك باريرور فسخت كل شيء فسخت الباس كلها ما فسختش جوست الكونتوني دونك سي بون توا هاكا رجعتو هنايا عاود كديتو اوكي وديكو ظهر هنايا سيليكسيونيتو حطيت فيه هذا تنشوف والسولدر دونك سي بون والتشابر سي بون باهي. en même temps باش توا نخدمو بالفورما او اكس ار وباش نختاروا الفورما نتاعنا مش اي اف اف دونك باش يكون او اكس ار دونك نثبتوا هاو اوبن او اكس ار وكما قلت لكم في الكواليتي ثبتوا انكم حطيتوا ار جي بي 4x32 اوكي. وهنايا باش نفسخوا هذايا وباش نقولوا له يكتب يحط اسم السان ومن بعد الاسم فيشير كيفاش يبدا يكون اسم اللاير هكا حاجه باسم السان واسم اللاير يكفي اوكي. بيان هاك باش يرندر من الان ل 200 اما احنا باش نقولوا له باش يرندر من جار من 50 حتى ل 55 باش ما نقولش بستناو برشا ولا حتى 54 فهمت معناها 4 فريم برك باهي. دونك سي بون ثبتوا انكم هنا باغ اكزومبل هذا ديزاكتيفي باش ما يظل لي ولات في 2016 بار ديفو ديزاكتيفي مي انتوما ثبتوا اوكي باهي. نجيو توا للباك جراوند ونرجعوا لي باس نتاعنا او كريتا ولينا باك جراوند هنا نرجعوا الفوق و on va ajouter AK plus et on va ça close mais donc on va les ajouter les render pass نتاعنا donc le background on va choisir presque comme l'hélicoptère mais sauf que من غير réflexion معناها نعاودوا هنايا نختاروا diffuse material color هذايا والانديريكت سي بون و والمات اي واي نوت l'opacité لي و شنو يخل ريفليكسيون وي وريفليكسيون لي ليه ريفلكتد ماتيريال هكا ومن غير ريفليكسيون و specular without shadow والشادو يظل شادو ما خديتهاش قبيلك للاخرين ولا خديت سي بون هاي موجوده خديتها سي بون دونك الشادو انكونديسونس هي خاطر عندك هذوما يشعلوا دونك لازمهم انكونديسونس و دونك سي بون فوالا نقولوا له ما نسينيش شيء شادو هات سي بون فوالا سي بون دونك نقولوا له هنايا لاير باك
جراوند ونقول له كريت ونجيبهم ونقول كلوز ونجيبهم هنايا. اي في الباك جراوند ما عملناش لي باس بتاعنا، دونك لازمنا نجيو هنايا في هدايا في الباك جراوند ونقول له هناك كونتريبيسيون كريت هنايا ولا، ونحلو هدايا وهدايا ندوبل كليك عليه نسميها باس باك جراوند. فوالا دونك سي بون هكا تزادت هنايا، دونك نجمو نجيو هكا نسيليكسيونيو هدايا ونحطوهم هنايا. اوكي باهي. شنو اللي قاعد داخل؟ كهو بون نجمو اون في لا ميم شوز الماستر لاير نتاعنا هيا هدايا هو بدو نعملو له رندر باس هكا هكا تزادت دوبل كليك عليها ونسميها باس ماستر. اوكي وفي هذيك نجيو معناها توا احنا في الماستر لاير ريت خاطر نسيليكسيونيه، نجيو هنا نقولوا له بلوس نجمو لاير نسميوها ماستر. وزاد كيف باش ناخذ كان بيوتي برك هاو ميم با مات بيوتي برك نقولوا كرييت ونهبطها باهي نقولوا كلوز هنا ونقولوا له اهبط لوتا هنا سي بون ونختار باس ماستر ونهبطوها هنايا. اوكي دونك سي بون باهي دونك هاكا توا امورنا واضحة. ترى اجا توا نعمل روندو تيست جينيرال معناها باش يرندر لي تروا لاير نتاعي باللي رندر باس نتاعهم بالاو اكس ار نثبتو. دونك سي بون ترى خليو ولا كان شي اجا نرندرو للموفينغ اوبجكت ساعة ديجا نعملو روندو هنايا ونشوفو شنو يعطي. هنا يعاود رندر لي البرسبكتيف خاطر انا قبليك كراشي لي مايا وسكرت عاود حليت. دونك باقي ثبتوا كي تسكروا الفيشي وتعاود تحلوا انه هذايا تقعد اوف مش اون اوف لازم تكون هكا. ونجيو في الاي بي ار ونختاروا كاميرا فوالا ترى نعملوا روندو تيست